برنامج نافذة بعيون مهاجرة، وفي فقرته شخصيات مهاجرة. يستضيف لكم هذه المرة فناناً مبدعاً في الغناء الصوفي العربي الكلاسيكي والفلامينكو، إنه الفنان حميد أجبار. حميد أجبار هو مغني منفرد وعازف كمان، ولد في شفشاون بالمغرب. بدأ دراسته الموسيقية منذ الطفولة، حيث كان يرافق والده لمسجد الحي بالرباط التي كان يعيش فيها آنذاك، وتعلم أصول التلاوة القرآنية وحضور التجمعات الأسبوعية في الزوايا الصوفية، ودخل في اتصال مع الأشعار الروحية، وموشحات سادة الصوفية أمثال ابن عربي والششتاري والحراق. وفي سن 12 بدأ حميد أجبار دراسات في الغناء الكلاسيكي الأندلسي وآلة الكمان بالمعهد الموسيقي الشاون لمدة 6 سنوات، وأتم بعدها دراسته بتطوان والرباط وتحصل على الشهادة بدرجة المؤهل الأقصى في ميادين الغناء الأندلسي والعربي والكمان وتاريخ الموسيقى والذخيرة الأندلسية والأنواع العربية الأندلسية. حصل الفنان حميد أجبار على الجائزة الوطنية للغناء الأندلسي
عدة مرات. وبعد إنهائه الدراسة في الرباط، اختار حميد أن يكون أستاذ موسيقى للمستوى العالي بالمعهد الموسيقي. تم اختياره فيما بعد في الأوركسترا الوطني للموسيقى الأندلسية تحت إشراف الأستاذ محمد بريول، كما تعاون في نفس الفترة مع أوركسترا بريحي التي أسسها الكبير عبد الكريم رايس مع الأستاذ محمد بجادوب وعائشة رضوان وعبد الفتاح بن نيس وآخرين. وفي سنة 96-900 للألف استقر الفنان حميد أجبار في غرناطة الإسبانية، أين بدأ مباشرة الغناء مع عديد الفنانين في الميدان الفلامينكو، الموسيقى العربية والكلاسيكية أمثال باكو دولوسيا، خوسي مارسي، كارمين لينارس، وآل ليريخانو، وإميليو مايا، وإدواردو بانياغا، وعمر فاروق تاكي بلاك. وبعد سنوات انقطع فيها حميد أجبار عن الساحة الفنية لظروف شخصية، عاد بعدها إلى الميدان الفني وأسس فرقة خاصة، ولم يكتفي بفرقة واحدة بل أسس عدة فرق في غرناطة على غرار فرقة جنان الأندلس. وفرقة فيزيون دو فلامينكو أغاب كورسوس فلامينكو. الفنان المحترم حميد أجبار صاحب الصوت الشجي والحضور القوي، جمع بين الموسيقى الروحية والغناء المنفرد في رحلة فنية متميزة.
تابعونا في هذه الحلقة المتميزة لتكتشفوا شخص هذا الفنان وتستمتعوا بصوته الشجي. مع تحيات طاقم البرنامج، المشرف الأستاذ عبد العالي الهمداني، في الإخراج والهندسة الصوتية مريم الزمان. ضيوف هذا البرنامج: الأستاذ أحمد مصباحي والفنانة فوزية بنديتي. وهذه تحياتي في الأعداد والتقديم، أنا فتيحة عبدوني.